السلام عليكم. اليوم غنجربوا هاد ال pistolet من شركة جاكوم، على الله توصلت بها الاخوان. كما كتشوفوا شي حاجة واعرة واعرة الاخوان، بصراحة ما كنتش كنتظر هاد الشيء هذايا، فاجأني والله العظيم. حنا كسائقين عندنا مشكل في lavage، كنمشيو lavage كندوزو تما تقريبا 3 السوايع عاد واش وصلنا ولا لا، وعاد ما كتكونش واحد finition، ما كتكونش شي واحد، ما كينقاوش مزيان، وقدر يطيروا لك شي حاجة، شي pièce، شي حاجة يطيروا لك من الطوموبيل. ولكن ما شريت هاد ال pièce هادية بصراحة واعرة واعرة الاخوان، خاص غير الماء والصابون كما كتشوفوا الاخوان. هنا غسلنا الموتور، وتخيلوا مع الاخوان 3 باتريات غسلنا بهم 3 ديال الترونسبورات من برا وحتى الموتور، شي حاجة واعرة ناضيه ناضيه الاخوان. كما كتشوفوا الاخوان اش ال transport هنايا الثالثة هي ماجا، شي حاجة يا سلام. انا كنت كنسمع بان ناقصين في الجودة ديالهم وفي precio ديالهم، ولكن واعر واعر الاخوان. هنا دابا ما بقاوش نحتاجو ديك السطوله صياب كذا والو، شوف شي بلاصة بحال هيدا كما كتشوف هنا ال regard الاخوان ما موجود. شوف الاخوان هذا عنده الجهد، عنده الجهد، ما كاينش ديك. شوف precio كيف عامل، خصنا الموتور كامل من الداخل بالمازوت وشللناه بالصابون، وفي الاخر صافيناه بالماء كما كتشوفوا دابا كنصافيو الاخوان. شوف الاخوان، شوف الجهد اللي كاين فيه. بالنسبة للموتور خاصك تدرق كخاني كراط درقه. شوف الاخوان، شوف الجهد، شوف واعر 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 بصراحة والله العظيم. شوف الجهد كيف عامل، يمكن لك تغسل عيب يدك، ما كاين لا معلم لا عيب يدك، شي حاجة يا سلام. وعاود الثمن مناسب، الثمن مزيون، ما يبقاش فيك الثمن. المشكلة هي كتجيب الثمن في الاخر ما كيصدقش، ما كيجيبو، ما كيقنعكش في الغسيل ديالو ولا في التشيف ديالو، ينشف مثلا ولا شي حاجة. شوف شوف شوف, شوف precio، شوف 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 الجهد اللي في precio الاخوان. شوف النقاوات، شوف دابا فوق ما كاين لا سطوله لا lavage، الموتور كمغبر. شوف النقاوات الاخوان، حاجة ناضيه والله العظيم. شوف الطاقة، الجهد، الجهد، شو الجهد كيف ناوي الاخوان. الدراري كيقولوا لا كيكون الجهد ناقص ما فيهش precio. شوف الاخوان، شوف شوف, شوف كيفاش كيتيري. شوف شوف ها شمال lavage هو شمال تسنى النوبة. تمشي lavage تضرب واحد 100 درهم 80 درهم. ها هي. هنا الاخوان، هنا في الاول على الله فين جينا. هاد ال gomme هادي كافيه فيها 3 متر اخوان، واعرة واعرة. شوف هنا في واحد ال regard هنايا الماء واعر، جبرنا حتى مفتوح صافي، كيحتاج علم. انت خاصك يكون عندك هنا. شوف الشيف هادي الطوسبورات 100% صالح لهم، 100%. شوف هانيه الدعوة، اما كيكون عندك السطوله ديالك البيدونات ديالك د الماء، ولا كتشوف شي regard بحال هذا مفتوح مع الشتا ديال الله، فهمتي، الماء ديال الله هذاك ماشي زعما شي حاجة. هنا كنا غسلنا ال transport هذايا، قلت علاش لا ما نشاركش هذا الفيديو مع الاخوان ديالي. شوف الاخوان 8 ديال ال volants اخوان، شركة جاكوم، شي حاجة الهربه واعر واعر الاخوان. انا الصراحة كنت غلط فيه، سحاب لي هي. شوف الاخوان والله العظيم في الاول كنت غلط، قلت هذا راه والو ما يقدرش الغلط، ولكن بصراحة شوف دابا اللي غسلناها وبغيت غير نعاود باش تشوفوا precio. شوف هنا كنت حنا سالينا كما كتشوفوا الاخوان، وغنوريكم الطريقة كيفاش كتركب في الاول، كيفاش كتركب ديك الضومه ديال الصابون، وكيفاش كتلصق ديك ال gomme باتريات فيها 3 باتريات. شوف هاد الطريقة ديال الصابون، شوف صافي كتركب بحال هكاك ديال جاكوم، فيها الشعار ديال جاكوم، خاص يكون ضروري يكون فيها الرمز ديال جاكوم، شركة جاكوم. شوف الاخوان الصابون دابا، شوف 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 الاخوان، يلا شمال lavage هو، لا رحم يمك قول شمال lavage دابا عاد مابقاوش lavage. يلا شوف هذه واحد الدقة، واحد الضريبة هكا. شوف تبارك الله شحال الصابون. حنا قلنا نغسلو الجهة التحتانيه حقاش المواطر معروف ملي كتعمل ال vidange كيبقى يقطر داك الزيت، كيبقى ملي كتبغي تعمل ال vidange في بيدونه كيهود داكشي، كيهود القاع، كيبقى يتجمع مع الغبرة مع كذا، كتبقى ترجع ديك كارتيره عامرة الزيت عامرة غبرة. شوف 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 الاخوان، نقاوه نقاوه نقاوه. شوف الصابون كيفاش كيترش. قلت غير نجربو. صراحة والله العظيم قلت ماشي مشكل ديك الثمن ديالو، قلت غير نجربو، ولكن طلع واعر، شي حاجة ناضي ناضيه. هنا ما عليكم تدخلوا عين فيسبوك الاخوان، تعملوا جاكم غيطلع لكم تما العروض ديال هاد ال pistolet. دابا نحط لكم الرقم اللي شريت هاد ال pistolet.